سلام خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم حبيت نبارطاجي معكم وصفه بزاف سهلة واقتصادية وتحضريها في وقفه بدون لحوم، غير بشوية نتاع الخضرة. انتي هنيتي روحكم من التخمام، جربوها على بالي راهي راح تعجبكم وراكم رايحين تعتمدوها في كامل الصيف. كما راكم تشوفوا تجي معسله، تجي مفرمجه، تقطر بالبنه. نبداو في الوصفة مباشرة بدون اطاله، ولكن قبل ما نبداو خلوا لي j'aime في الفيديو فضلا وليس امرا. عندي هنايا شوية نتاع الخضرة، عندي بطاطا و courgette وعندي الباذنجان، كنت قليتهم ونحطهم بجهة. دروك رانا رايحين نخدموا مع بعض la sauce تاع الطوماطيش. عندي هنايا في مقلة درت شوية نتاع الزيت وعندي حبه طماطم كبيرة قطعتها رقيق، ودروك راني رايحة نضيف لها التوابل. عندي كمون والكزبر والثوم والملح ومغرف صغيرة تاع طماطم مصبره. نقعد نحرك فيهم فوق النار قليله حتى وين تطيب لي هذيك الطوماطيش تدبال لي كامل. ومن بعد تيك راني رايحة نضيف لها الماء. انا هنايا الماء درت غير نص كاس، mais نتوما ديروا كاس كامل. انا هنايا ومن بعد راني زدت لها نص كاس الاخر، نتوما ديروا يعني من الاول ديروا كاس تاع الماء. كما راكم تشوفوا هنايا من بعد ما طابت لي الطوماطيش نحاول نعبز عليها بالمغرف باش ما تقعدليش حبيبات. ودروك رانا رايحين نضيفوا قلنا الماء باش ما تجيناش la sauce تاعنا ناشفة، تجينا كما نقولوا حنايا مشمخه. voilà كما راكم تشوفوا لهنايا دروك راني رايحة نضيف لها الماء بعد ما طابت لي. هنايا قلت لكم درت نص كاس، mais نتوما ديروا كاس parce que راني من بعد زدت لها النص الاخر. نقعد نحرك فيها ونغطيها ونخليها فوق النار قسمه تتجمر شوية فقط، ومن بعد تيك راني رايحة نطفي عليها. voilà كما راكم تشوفوا هنايا درتها فوق النار قسمه جمرت شوية، ومن بعد راني رايحة نضيف لها هذيك الخضرة اللي كنت قليتها من قبل. voilà قلت لكم هنايا درت بطاطا ودرت courgette ودرت حبه تاع باذنجان، نتوما ديروا الخضرة اللي متوفرة عندكم، يعني الخضرة اختيارية اكيد. ومن بعد نقعد نقلب فيها حتى وين ندخل هذيك الطوماطيش كامل في هذيك الخضرة كما راكم تشوفوا هنايا. من بعد ما دخلتها كامل خلطتها مليح، دروك راح نغطي السطح كامل بهذاك الفرماج كما راكم تشوفوا. تحبوا ديروه مبشور ولا شرائح كما درت انايا. voilà كما راكم تشوفوا حتى وين نغطي الكراتة تاعنا كامل. voilà هاد الطبق قلت لكم صيفي بامتياز، تحضريه في وقفه، البنه تاعو بنه صدقوني بنته عظيمة، يستحق التجربة. جربوه وقولوا لي في les commentaires كيفاش خرج معكم. هنايا كما راكم تشوفوا نحط المقله نتاعي على نار قليله غير قيس ما يذوب لنا هذاك ال fromage parce que كلشي راهو طايب. كما راكم تشوفوا هنايا كيفاش خرجت الكراتة تاعنا، يجي مشمخ من الداخل ما يجيش كامل ناشف، يجي معسل مفرمج يقطر بالبنه. صدقوني البنه نتاعو عظيمة يا البنات، جربوه على بالي راهو رايح يعجبكم وراكم رايحين تعتمدوه في كامل الصيف. انا عائلتي يموتوا عليها، دائما يطلبوها مني هذه الوصفة، اقتصادية بدون لحوم تقطر بالبنه. نتمنى يا ربي يكون عجبكم الفيديو، ما تبخلونيش بهذيك ال j'aime و commentaire واشتركوا في القناة اذا ما راكمش مشتركين، هكاك يلحقوكم كامل les vidéos نتاوعي جدد. انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله، ونقول لكم bye bye.